سيروا على اسم الله نحو الطف يا زوار، نحميكم بالروح يا أحرار. نحن ليوط الدين والحق المبين، والعهد لن ننساه. لبيك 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 ثار الله، لبيك ثار الله. سيروا فنحن الحشد والجيش الأبي، سورا لكم يا قاصدين ابن النبي. شهداؤنا من قتلنا قد عقدت درب الحسين، ودماؤنا يا أهلنا خطت كمقطوع اليدين. والله قطعتم يميني، إني أحامي أبدا